دي ماكينة ازالة الوبر من شركة سوكاني. دي ملهاش علاقة بالمطبخ زي ما انا ما قلت في اول الفيديو يعني. نجرب بقى ونشوفها اذا كانت حلوة ولا فكسانة. بصوا، هي بيجي معاها ماتريال حلو بصراحة، الماتريال عجبني. بيجي معاها طبعا الكابل بتاع الشحن بتاعها، وبيجي معاها سكينة لسه معرفش هي بتعمل ايه السكينة دي، وفرشة عشان تنظف السكين بتاع المكنة. طيب احنا نجرب المكنة دي مع بعض. اول حاجة يبقى شكلها عامل كده، تيجي بكفر. بنفك الكفر ده، بنبتدي ان احنا ايه نستخدمها. وبيجي معاها ده السكين، يعني ده تقريبا ده زي ده، يعني الاتنين زي بعض. لو ده باظ تقريبا بتركب ده مكانه، او لو ده دبل بتركب ده مكانه. وبيبقى فيه زي من تحت هنا كده البوكس الصغير ده اللي بيخزن فيه الوبر اللي بيجمعه من القماش بتاعك. ده طبعا بيتفتح بصورة، بتضغط لتحت كده. نقفل ده عشان ما نتعورش الاول. تضغط لتحت، نوصل تحت كده، بتفتح، تبتدي بقى ان انت تنضفه. يلا بينا نجربه مع بعض. ده التيشيرت عندي كان موبر من تحت، فايه نجرب ان احنا نشيل الوبر بتاعه. ايه ده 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 ايه ده، يلا يلا بص. حلو جدا، حلو جدا جدا. بص يعني ايه، مثال اوريكم الحته دي موبره ازاي، الناحيه اليمين والناحيه الشمال. لا بصراحه مكنه حلوه قوي. نجرب حاجه تانية. دي سعرها 55 جنيه. كان عليها اوفر الصراحه، كانت بحوالي 70 بقت ب55، فبصراحه تستحق السعر ده.